هاي شنو؟ غرت من دنيا محمد. لا، اشاقة وياكم، بس تعرفون اني دائما اخلي بالفطائر مثلا انوع بيها لحم، دجاج، ذرة، اناناس، اي شي تحبونه. بس بصراحة ما مسوية ابد التونة، يمكن لانه اني اصلا ما احب التونة فلهذا السبب يعني، او بمعنى اصح مو ما احبها وانما تأذيني، فهمت شلون؟ يعني هذا السبب الرئيسي. فشنو؟ نظف هذا الدهن اللي صار بيها، هنفرغ كل شي. هنا عندي الفطر، بس خل اذب المي مالته. الذرة هم عبالي هذا الماعون يكفي، ما راح يكفي هذا الماعون، خلي ابدله. كلش احب الذرة كلش. اخلي هاي ومن احتاج ارجع اطلع هذا هي بالثلاجة. هنا مثل ما تشوفون حضرت كل الشغلات. حضرت هنا اللحم المثروم، سويته جاهز وكامل. اذا تذكرت اكتب لكم شنو خليت. هنا الجبن اللي راح استخدمه، زيتون، ذرة، فطر، تونة. وهنا سويت الصلصة عبارة عن كاتشب و sweet chili كاستيكا وملح. ما خليت اي شيء بعد اضافي. اذا حابين تخلون معجون كلش okay. اني الصلصة اللي دائما اعتمدها هيك تكون بهاي الطريقة. فشنو هنايا هسه اشوفكم العجين هذا هنا سويته مثل ما تشوفون. فشنو هنا راح افرد العجينة لان ما راح اقدر هناك، ماكو مجال، او بمعنى اصح لان جوجو تصعد هناك تفتثوني. فهنا راح افتح العجينة، فهمتوا شلون؟ فراح اخلي شوية طحين هنا، counter نظيف وكلش okay. بس خل اطلع الصينية اول شي. نفتح هذا الضوء افضل. أنا أسوي الفطائر مثل المناقيش تقريبا، فهمتوا شلون؟ أحبها تكون خفيفة مو ثخينة، تصير كلش طيبة. بس هذه فطائر فما راح أسويها مثل المناقيش كلش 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 خفيفة، لا، بس إنه خفيفة يعني شلون هيجي. واو. هاي أول وحدة، نجيب الثانية. طبعا يا بنات رحت مطعم مال سوشي، ما احكي لكم احس صرت ثقيلة كلش، بحيث احس تعبانة نعسانه، فهمت شلون؟ ما اعرف ليش، رغم اني يعني ما اكل هواية، هو open buffet بس انا ما اكل هواية، بس ما اعرف من اكل سوشي هيك يصير يعني. يمكن لان اكلت التونه، ما اعرف. يعني انا قايلت لكم السمك ما يوالمني. ومثل ما تشوفون هذه الفطائر، شفتوها؟ لان انا اصلا عندي خبره بالبيتزا، فلهذا عندي البيتزا معجنات كلها من اسويها اسويها بسهولة كلش. فلهذا خليكم وياي، راح اكمل وبعدين اشوفكم النتيجه. تدرون دا افرزن وتذكرت انه اني ما صورت لكم النتيجة النهائيه. هي تشوفون هذه، هاي بالفطر وهذه بالتونه وهاي نفس الشي. بعدني بس لانه دا اعبيهم، بس خلي اشوفكم. هاي جوا وينها؟ لا، هاي باللحم صارت. ما احكي لكم، صاروا يخبلون. فشوفوا هاي الكمية كلش هواي، لان سويت كيلوين. هذه بعد دول راح اسويهم، هذا زوجي طلعتهم حتى يتعشى بيهم. وهاي البقى والاثنين هسه راح اخليهم بالاكياس واخليهم بالمجمدة. هواي قلت خليهم، مو صح؟ المهم. شنو هاي جوجو؟ حبينا مشط لك جوجو. قال لي يا جوجو، حبيبتي جوجو، اي قلب، اي قلب، اي قلب. تحب واحد يمشط لها، حبيبة امها جوجو، كليبة جوجو، يما يا قلب بنيتي، هاي بنيتي الحلوة، احبها، اموت عليها. هاي بنيتي، انتي بنيتي، تدري بيا احبها. وين ما امشي تمشي ورايا، وين ما اروح. طلعتها قامت توقف يم الباب وصيح، ما يعني فتحوا لي الباب، تريد تطلع. شو قصدك يعني؟ يعني على اساس شوفوا. الخوف والحب ما بيجتمعوا. واو. شو اللي صار وتغير هلا؟ لك خولة، أنا كل اللي عم ساويه إني عم حاول لاقي طريقة أحميكي وأحميني. مع شعر. في سؤال بدي أسألك إياه كمان. بدي تشوفون؟ شوفوا هذه عمايل ايديا وحياة عيني. طبعا هاي ثاني يوم، بدي اريد اكل حتى قبل ما اطلع للشغل، بس شوفوها شلونها، مو تجنن؟ هذه بدون جبن، واو تجنن، تفيدكم كلش تفيدكم.